السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. حابب يكون في حصة من حصص الطوبوغرافي فاسيل. الحصة ديال اليوم غادي نتكلموا على الكالكول ديال لا سيرفاس باغ كوردوني ريكتانغولار، يعني دي كوردوني اكس واي. فهمتي؟ يعني حنايا بغينا نخدموا الدرس وفي نفس الوقت بغينا نديروا تمرين، يعني بالتمرين غادي نشرحوا الدرس. فهمتي؟ باش نستغلوا شوية ديال الوقت باش يكون عندكم الوقت فاش انكم تداركوا هادشي. فهمتي؟ دونك عندي هنايا دي كوردوني اللي هما هادو ها هما لي كوردوني ديال ا، هما لي كوردوني ديال بي، هما لي كوردوني ديال سي، هما لي كوردوني ديال دي. اش قال لي هذا السؤال هو كالكولي لا سيرفاس دو ا بي سي دي باغ كوردوني. فهمتي؟ يمكن يقول لي باغ كوردوني وصافي، ولا يقول لي باغ اكس واي، ولا باغ كوردوني ريكتانغولار، نفس الحاجه ما كاينش فرق. فهمتي؟ اشنو انا كنمشي كندير؟ انا عندي علاقات كيحكموا عليا باش انني نطبقهم. اول حاجه مثلا لنفرض ان هذا الشكل داير بحال هكا. مثلا انا هذا الشكل هادي ا، هادي بي، وهادي سي، وهادي دي، وكل وحده لي كوردوني ديالها. فهمتي؟ كل وحده لي كوردوني ديالها هذا نعتبره مثلا هذا اكس وهذا ايكغيك. فهمتي؟ كاينين فواحد الروبير. فهمتي؟ حيت كلشي هادشي نجيب موجب، دونك بيجيب كلشي كالدجاج. ياك متفقين معايا؟ اشنو انا بغيت نحسب لا سيرفاس ديال هادشي بهاد الكوردوني اللي عندي قاعده. اشنو كتقول لي؟ كتقول لي ودي راه جوج المرات من لا سيرفاس كتسوى ليا اكس ان فوا يعني عامل ايكغيك ان موان زان موان ايكغيك ان بلس ان. ناري ما عرفت اش كتقول هادشي هاد الشكل. واخا شوف فيها هنا ايكغيك ان اش نعتبرو ان مثلا لو نو، مثلا البوان. فهمتي؟ لي بوان مثلا Y de A، Y de C، Y de D، Y de F. ياك شوف هنايا Y de N moins 1. مثلا لو بوان مثلا B، لو بوان B اشنو قال لك هو؟ قال لك N دونك B moins 1، يعني B moins 1. عرفتي اش غادي تسعقل علاش؟ إذا هادشي اللي بغيت ما تحفظوش هكا، حاول تحفظو بهاد الطريقه اللي بغيت نقول لك. ان موان زان بترجع للور، ان بلس ان بغيت نزيد لقدام. ولكن شوف معايا، انت بغيت نقول لك ترجع للور وانت بغيت نقول لك زيد لقدام. شوف هنا يكغيك ان عامل يكغيك ان موان زان موان يكغيك ان بلس ان. عاوتاني هنايا اش لاحظتي؟ بلي هنايا شوف بلي هنايا اشنو عندي انا؟ اشنو عندي؟ لا غلط، اسمحوا لي. واحد الحالات اللي بتكون اكس بيكونوا لي زيكس، ماشي كنقول اللي بيكونوا لي زيكات، انا بيكونوا لي زيكات. فهمتي؟ حتى نشوف لي زيكات كيتضربوا في لي زيكس ماشي كيتضربوا في نفسهم. المهم يكغيك ان عامل الاكس ان موان زان موان اكس ان بلس ان. قلنا هاجي كنرجع هو من هاجي. مثلا انا عندي بي، ياك عاد بي عندي فين واحد، ياك اكس بي موان زان، هذا اكس بي موان زان ترجع الله، ياك اكس بي بلس ان خصني نرجع على البي عندي اكس بي موان زان. فهمتي؟ واخا درنا بحال دوك الشينوا ما عليناش. عاوتاني جوج ديال لا سيرفاس، يعني ملي غنخرجو لهاد الشيء خصنا نقسمو على جوج. واخا 2 اس كتساوي ليا اكس ان عامل y ان موان زان موان y ان بلس 1. اكس ان مثلا اكس دو سي، ها هي اكس دو سي موان زان ترجع للور، اكس دو سي بلس 1 نزيد لقدام. ياك غنطبقو هادي هنايا باش تعرف امتى كنطبقها. مثلا Y n مثلا نجيبو Y n نجيبو Y
نجي له إيكغيك دو أ ياك ها هي إيكغيك دو أ إيكغيك ديال هذا أ ياك أشنا هو إكس دو إن موان زان أشنا هو إكس دو إن موان زان إن موان زان ترجع للفوق ياك ترجع للورا شنو كيلقى دابا في الحروف شوف كيف غادي الحروف أ بي سي دي غادي يبان الترتيب ياك أنا ما عنديش شي حرف آخر من ورا دي ممكن ترجع للور في أ وترجع لهاد الحرف ما نديروش أ باش ما تكلفش هاي نجيلو بي ياك غادي في هاد الترتيب قلنا أ بي سي دي ياك بي إلا بغيت نزيد لقدام اش ما تعطيني إلا بغيت نزيد لقدام في الحروف بغيت نطيح في أ بغيت نطيح في سي دونك إيكغيك بي بلس أن هي سي هي إيكغيك سي هي إيكغيك سي فهمتي؟ و إيكغيك بي موان أن يعني بغيت نرجع على الحروف الأولى يعني بغيت نكون في أ هي إيكغيك دو أ فهمتي؟ وفاش كنكون في أول حرف فاش كنكون في أول حرف وكنبغي ندير موان أن كنرجع لآخر حرف عندي فهمتي؟ هنايا مثلا إيكغيك دو أ فهمتي؟ إيكغيك دو أ نفس الحاجة كي درتي إيكغيك كي درتي إكس نفس المثال باش أنا نفهمك أشوف فهمتي؟ إيكغيك دو أ ياك إيكغيك دو أ أشنا هي إيكغيك دو أ موان أن بغيت نرجع حيت إلا زدت لقدام كاينه بي إلا رجعت لورا اش بغيت نلقى دي دونك إيكغيك دو أ موان أن هي إيكغيك دو دي و إكس دو سميتو إكس دو سي موان أن هي إكس دو بي كنرجع موان كنرجع زائدة عرفنا باش نرجعو موان كنرجع و بلس كنزيد انت وقفتي هنايا إيكغيك موان أن هي أ إيكغيك بلس أن هي إيكغيك سي سميتو إيكغيك سي موان أن هي بي بلس هي دي موان هي سي بلس هي أ فهمتي؟ انت غادي يوضح لك ملي نبداو نعمرو حنايا هاد سميتو هاد الطابلو ديما الطابلو فاش يتعطيك مثلا التمرين رسم بحال هاد الطابلو رسمو بحال وفوطو فهمتي؟ احنا غادي نعمرو هذا فهمتي؟ اشنو كنحطو في هذا كنحطو فيه هادي هي اكس ان موان زان موان اكس ان بلس ان هي كنجيو إيكغيك ان موان زان موان إيكغيك ان بلس ان هذا كنجيو دو اس تاتاتي تاتا هاجي هي اللي بغات تحط لينا هنايا ها ياك والاخرى دو زير كدا انا نكتبها كاع حنايا ماشي خاصنا إيكغيك ان ياك إكس ان موان زان موان إكس ان بلس ان أو إكس ان عامل إيكغيك ان موان زان موان إيكغيك ان بلس ان فهمتي؟ واخا انا كنت نجي تنقول لك عمر بحال هذا مثلا عندي 4 ديال لي بوان عندي بوان ا بوان بي بوان سي بوان دي بغيتي تزيد جوج الاولانيين ا بي سي دي هادو هما اللي عندي ياك زيد هاد الجوج عاودهم عاود ا وعاود بي مثلا كانت عندك في واحد الشكل عندك او اف جي اش اي اش بغيت دير تما بغيت دير هنا بغيت دير او اف جي اش اي او اف هذا اللي غنقول لك علاش فهمتي بديت دير هذه الطريقه هذه اللي قلت لك بترسم بهذا الشكل بهذه الخانات بكلشي ليه باش تكون عندك النقطه كامله كان التمرين على 6 وتاخذ 6 كان التمرين على 10 تاخذ 10 كلها ما تضيعش شي حاجه ياك اشنو كنمشي كنحط بهنايا ما كنبداش بها كنبدا بالبوان الثانيه فهمتي كنبدا بالبوان الثانيه علاش كنبدا بالبوان الثانيه شوف عندي اش عندي هنا اكس ان موان زان يعني راه مازال بنحسب انا اللي قبل وبنحسب اللي بعد فاش نبغي نحسب
باش نبغي نحسب هادشي اللي قال بغيت نتعرفج. دونك ديما نبدا بالبوان الثانيه. رانا نعمرو دابا هاد العجبه. اش قلنا؟ نبداو بالبوان الثانيه اكس ان. ياك اشنا هي ان؟ قلنا هي البوان. مثلا اكس دو بي كنبغي نبدا بالبي هي اكس دو بي. فين هي 70. ها هي. ياك اكس دو سي. ياك اكس دو سي هي 500. اكس دو دي هي 270. عاد كنرجع للبوان الاولى اكس دو ا 120. فهمتيني؟ اكس دو ا 120 نفس الحاجه. كنبدا بالبوان الثانيه وكنسالي بالبوان الاولى. فهمتيني؟ دابا تشوف كيفاش علاش انا ما خدمتش بهذا الخانات الجوج الاولين. ياك عندي 4 ديال لي بوان. نبقى 4 ديال لي بوان ا بي سي دي هادو بقاو خاويين. تنحتاجو غير واحد الحاجه اللي في الكالكول. فهمتيني؟ كنحتاجو غير في الكالكول. هذا دابا تشوف معايا كيفاش. فهمتيني؟ دونك اشنو قلنا؟ نعاودو نعمرو هاد الخانه هادي. نعاودو نعمرو هاد الخانه. شتي هاد جوج ديال العلاقات غيخرجوا لك العجب من هذا. تيخرجوا لك كلشي. واخا اشنو غادي نمشي غادي ندير؟ اشنو قلنا؟ نبداو بي. ياك يكريك ان هي اش هي البوان. يعني يكريك دو بي. شنو هي يكريك دو بي؟ هي 110. ياك هي 110. يكريك دو سي شحال؟ هي 300. ياك يكريك دو دي هي 300. و يكريك دو ا هي 50. فوالا. يلا شوف معايا دابا. اول حاجه كنديرها دابا اشنو عطاونا هنايا؟ عطاونا بلي الا بغيت لا سيرفاس جوج المرات من لا سيرفاس خصني ندير الايكغيك تاع جيب البوان مضروب في هذا الشيء. يعني الفرق نتاع ليكس اللي قبل مع ليكس اللي بعد. ياك انا عندي هادي مثلا هي هادي ولكن ما عنديش هاد الفرق. هي اللي كنحسب هنايا. هي اللي كنحسب. فهمتي؟ اشنو قال لك عاوتاني هنا؟ قال لك 2 اس كتساوي لي اكس ان. اكس ان عندي ولكن هاد الشيء هذا خصني نحسبو الفرق بيناتهم. مثلا عندي انا 100 مثلا نحسب اكس دو ا. ياك مثلا اكس دو بي باش نجيو نوضح لكم. اكس دو بي هنايا اش خصني نحسب هنايا؟ خصني نحسب الفرق ما بين اكس دو ا ما بين ايكغيك دو ا و ايكغيك دو سي. فهمتي؟ ما بين ايكغيك دو ا و ايكغيك دو سي. فوالا. الوغ شوف معايا دابا اش بغيت نحسب. مثلا مشيت لبي ياك اش بغيت ندير؟ هنايا ها انت x موان 1 و x بلس 1. ياك هكا كندير. يلا شوف معايا. ديما كنرجع للبوان الاولى. عندها نعاود نكتب هنايا شنو هي هادي؟ هي شحال قلنا؟ 120 ياك. وهادي هي اش؟ بي هي 70. هادشي اللي جيت لكم انا هادشي ماشي ليك. في الحساب باش نبغي نحسب انا هادو فاش كنوقف هنايا ديما كنبدا من الثانيه. فهمتي؟ ديما كنبدا من الثانيه. فاش كنرجع كنقول هادي موال هادي. عرفتيني واحد القاعده. فهمتي؟ هاد ا هي هادي هي 50 وهذايا بي هي 110. ها شوف معايا اشنو بغيت ندير. مثلا بغيت نبدا ببي. هادشي مثلا نقول لك بدا ببي. كتب كلشي عمرو ياك وبدا الحساب ببي. فهمتي؟ بدا الحساب ببي. اش بغيت ندير؟ انا وقفت ببي. اش اللي قبل منها؟ ياك راه جبت لك هاد كتبوا بالحمر. اش اللي قبل منها؟ ياك اش قلنا؟ موان. يعني قبل منها دونك اكس ديال ياك هاي القاعده اللي كتطبق كاع دابا باش تفهمها. انا خدت بغيت هاجي اكس دو ان موان 1 موان اكس دو ان بلس 1. ها هو لي زيكس. ياك اكس دو ان موان 1 اللي قبل منه موان 0 دونك 120 موان هادي اللي بعد منه بلس 1 هي 500. شحال خرجت ليا؟
300 ناقص 380. فين بغيت نكتبها؟ بغيت نكتبها لهاد الجهه. عرفتي البلاصه السالب وعرفتي البلاصه الموجب. بغيت نكتبها هنايا قدام بي موان 380. فهمتيني؟ موان 380 نفس الحاجه. غادي نمشي للسي. اشنو قال لي؟ دائما ان موان زان ان موان زان دونك 70 موان ديما هادشي باش كتبغي تحسب ديك البوان تجي هذاك اللي فوق منا ناقص هذاك اللي تحت منا كاع داير نفس الشيء. داك اللي فوق منا وهذاك اللي تحت منا لا غتشوف قبل هذاك اللي فوق منا هذاك اللي تحت منا هذاك اللي فوق منا هذاك اللي تحت منا وغتجي هكا. الا درتي هذه الطريقه ان دوك الجوج الاولانيين كتعاودهم حيت الا جيتي هنا ما جاش شي واحد تحت منا دونك ما يمكنش تحسب. فهمتي؟ ملي جيتي هذا ما كاينش شي واحد فوق منه دونك ما يمكنش تحسب. بغيت نجي لهذا كاين واحد فوق منه واحد تحت منه بغيت نحسب. بغيت نجي لهذا كاين واحد فوق منه كاين واحد تحت منه غنحسب. هذا واحد فوق منه واحد تحت منه هذا واحد فوق منه واحد تحت منه هذا واحد فوق منه تحت منه ما كاينش ما نحسبش. فهمتي؟ دونك بغيت نمشي للسي اللي فوق منه هو 70 اللي تحت منه هو 270 دونك هي ناقص 200. من عاوتاني نكتبها في بلاصه الحاجه السالبه ياك. نجي عاوتاني نبدي اللي فوق منه 500 اللي تحت منه 120 ياك 380 هاي 380 حيت الموجبات تهضر في جهه الموجبين ياك. عاوتاني هنايا 120 اللي فوق منه 270 موان 70 ياك موان 70 هي اش هي 200 موجبه نكتبها هنايا صافي. خصني نلقى 4 هادو عندي 4 ديال البوان خصني نلقى 4 في الحساب. فهمتي؟ خصني نلقى 4 في الحساب. كندير واحد الحاجه اخرى ها نعاود ثاني نكمل الحساب ديالي. شنو تيقول لي هنايا y n موان y n بلس 1 نفس الحاجه اللي نجيب بي. اون فوا كنلقى واحد فوق واحد لتحت كنحسب ها هو y نجيب بي اللي الفوق 50 موان اللي لتحت 300 هي اش ناقص 250. فاش كتفهم انك البرانسيب علاش بيخدم تولي خدام كالروبو. فهمتي؟ كتولي خدام كالروبو. هذا السي اللي فوق منا 110 اجي ماشي خذ الامور ببساطه اللي قالوا المصريين ابسطها لك. فهمتي؟ ابسطها لك تمشي لديك البوان اللي فوق منا ولا تحت منا. اللي فوق منا كنقصوا اللي تحت منا موان 300 ناقص 190 ناقص 190 ياك. بغيت نجي للدي 300 موان 50 250 ياك. بغيت نجي عاوتاني ل 300 موان 110 190 ياك. حتى لهنا انا درت لي كالكول ديالي اشنو كنمشي كندير كنجمع هاد الموجبين وكنجمع هاد السالبين. كنجمع هاد الموجبين كنحطهم هنايا كنجمع هاد السالبين كنحطهم هنايا. انت ما غاديش تشوفوا لاش كاين هاد الشيء. انتما غادي تشوفوا لاش كاين هاد الشيء. نجمع هادي مع هادي كتجينا 580 ها هي هنايا غتكون عندي 580 ياك. راه نجمع عاوتاني هادو هي ناقص 580 ياك. راه نجي لهاد الجهه 250 190 300 440 هنايا ناقص 440 ياك. اشنو كنمشي كندير واحد الفاسون تاع الكونترول ياك باش قبال دوز هاد الحريرات. فهمتي؟ قبال كدير واحد الكونترول الا خرج ليك في عدد عرف راسك حنيني راه هذيك ستيلو الكالكولاتريس وداكشي اللي درتي ضيعتي فيه الوقت راك غلطتي في شي حاجه. اشنو خصو يخرج ليك هو الصفر. خصو يخرج ليك هنا صفر وهنا صفر. لا سوم انا ملي كتبها بالحمر باش تبان لي لا سوم اشنو كندير ديك هادي مخلوطه بحال شي عمليه 580 ناقص 580 هي شحال؟ هي صفر ياك. هي صفر
وهنايا 440 ناقص 440 هي شحال؟ هي صفر. إلا ما خرجش لك صفر فراسك راك غلط، خص يخرج لك صفر باش تعرف أن الحساب ديالك راه غادي مزيان والطوب، فهمتي؟ غادي مزيان وبخير، ياك؟ حتى لهنايا مزيان، حسبنا طبقنا القاعدة، درنا الكونترول ديالنا، حطينا البوانات في وسط الطابلو ديالنا اللي غادي يكون مزوق ومكان بحال هكا الكحل الزرق والحمر باش كنجاوب وكذا، على حسب الالوان اللي عندك. كنجي كندير الكونترول ديالي، ملي كندير الكونترول كنلقى صفر صفر كنطمئن، كنقول انا دابا ممكن ليا نكمل، ياك؟ نكمل. اشنو عندي هنا؟ 2 اس ياك؟ 2 اس واخا. اشنو غنمشي غادي ندير عاوتاني؟ اشنو عطينا في القاعده؟ شوف معايا هنا، y ان في x n moins 1 moins x n plus 1. شنو هي هادي؟ شنو هي هادي؟ هي وحده من هادو، ياك؟ مثلا هادي ديال x n moins 1 moins x n plus 1 هي وحده من هادو، ياك؟ هي هادشي اللي حسبناه. وهادي ديال y n moins 1 moins n plus 1 هما هادو اللي حسبنا، ياك؟ دونك x ديال ديك النقطة بغيت نضربها في داكشي اللي خرج ليا. هذا شوف y n، أنا نبدا ب y n ماشي مشكل. y n ها هي y نتاع هاد البوان بي، فاش بغيت نضربها في نفس هاد الفرق ديال نفس ديك النقطة بغيت نضربها في هاد، شتي ها y n، ياك؟ شوف القاعدة هنا، شوف القاعدة هنا، y n مضروبة في هاد الشيء، دونك هذا بغيت نضربو في هذا، فهمتي؟ هذا غنضربو في هذا. أنا غادي نحسب هي اج 100 ندير ناقص 380 فوا 110 تعطيني ناقص 41800 ناقص 41800 فهمتي؟ ناقص 41800 نفس الحاجه بالنسبه لهنا y n، انا خدام في y n هنايا بغيت نضربو في هذا، ياك؟ دونك 300 دونك ها انت ناقص 200 فوا 300 هي ناقص 60000 ياك؟ عاوتاني هنايا 300 مضروبه في 380 تتساوي 114000 ياك؟ هاجي عاوتاني فاش بغيت نضربها فهاجي 50 فوا 200 هي 10000 ياك؟ هنا ما كاينش ما حسبنا والو. نمشي عاوتاني الاخرين، اشنو؟ اكس ان هذا باش بغيت نخدم، وبين واحد جاب نخدم اخرين بهذا الشكل y n moins 1 moins y n plus 1 فوالا. يعني انا بغيت x n مثلا بغيت نبدا ب لا اش بغيت ندير 70 مضروبه في ناقص 250 هي ناقص 250 فوا 70 اش غتعطيني؟ ناقص 17500 ناقص 17500 ياك؟ ناقص 17500 غنمشي عاوتاني هاجي معايا 500 في ناقص 190 ناقص 190 في 500 هي ناقص 95000 ياك؟ ناقص 95000 اشنو عاوتاني؟ فاش وصلت في الدي، ياك؟ هاجي جات دي اكس ديال دي بغيت نضربها في هاجي 250 فوا 270 هي 65500 ياك؟ فاش وصلت عاوتاني هنا 120 فوا 190 تتساوي 22800 فهمتيني؟ ملي كنحسب هذا الحساب هذا فهمتي؟ يعني لو سيرفاس ديال كل وحده ما بين جوج ديال لي بوان. اشنو بغيت ندير دابا؟ بغيت نجبرها عادي هنايا. اشنو كنكتب هنايا؟ 2 اس كتساوي
2 اس كتساوي ياك، وهنايا اس كتساوي، حيت انا كنقلب على سيرفاس ماشي كنقلب على اس ماشي على 2 اس. اشنو بغيت ندير؟ بغيت نجمع هادو كاملين، يعني بغيت نجيب 10000 ياك، بغيت نزيد عليها 114000، بغيت نقص منها 60000، بغيت نقص منها 141000 دابا ياك. ها هي 10000 بلس 114000 موان 60000 موان 41800. شحال عطاتني؟ 22000. عطاتني 22200 ياك. عاوتاني نحسبو هادو ياك 22800 ياك بلس 65500 موان 95000 ياك 95000 موان 17500 كتساوي 22200 ماشي 22800 بلس 65500 موان 95000 موان 17500 22200 ناقص 22200 اشنو كنلاحظوا هنايا؟ اشنو كنلاحظوا؟ كنلاحظوا باللي هذا العدد مقابل لهذا بحال هكا. شنو العدد؟ الاخر المقابل ديالو هذا العدد شتينا ما خرجاتش ليك. شوف معايا، ما تركزش معايا على الارقام دابا، ما تركزش معايا على الارقام، ركز معايا على ميثود. ديما كنقولها لك، ركز معايا على ميثود، فهمتي؟ باش اي كوردوني تحطوا لك تطبق عليهم هذا الشيء وتيقن. الا ما خرجش لي هاد المتقابلين وما خرجليش هنا الصفر، عرف راسي راه هذا الشيء عندي غلط. ما خرجش لي هاد المتقابلين وما خرجليش هنا الصفر، عرف راسي هذا الشيء غلط. ما خرجوش لي هاد المتقابلين حتى هما نفس العدد ولكن متقابل 22200 هادي ناقص 22200 ياك. اشنو كنمشي كنهز على ماشي الصفر الصليبه؟ لا، كنهز الموجبه كنقسمها على جوج ياك. كنهز الموجبه وكنقسمها على جوج، يعني 22200 شحال غتولي عندي؟ تولي عندي 11100 متر مربع. فهمتي؟ يعني اي تمرين غنخدمو بهذا الفاس، اي تمرين اي كوردوني يكونوا طوال، يكون فيهم 20 رقم، يكون فيهم 1، يكون فيهم 3، يكون فيهم 5، كنطبق نفس الخاص بهكا. حاول الله يرضي عليك، الله يستر عليك. هادوك الجوج باش تجي هما باش تخرج، دوك الجوج الاولانيين عاودهم الحساب بدا من البوان الثانيه، فهمتي؟ وبقى غادي كلشي لقيتي تتمشي للبوان فاش كتبقى كتحسب خصك تلقى واحد فوق منه واحد تحت منه. ما لقيتيش واحد فوق منه واحد تحت منه كتفوتو، ما تحسبش ليه، فهمتي؟ ونورمالمون كتلقى 4 بعدد لي بوان اللي كاينين. حسبتي 4 صح، عندك 4 ديال البوان. حسبتي هنا 4 عندك 4 ديال البوان، لقيتي 4 ديال السيرفاس صح، عندك 4 ديال البوان، فهمتي؟ هنا كتلقى 2 اس، فهمتي؟ هنا كتلقى 2 اس كيكون هذا العدد مقابل مع العدد الاخر متقاربين، يعني 1 ناقص 1 10 وناقص 10، فهمتي؟ حتى هنايا المجموع ديال الموجبين كيعطيك عدد، المجموع ديال السالبين كيعطيك عدد مقابل لذاك العدد الموجب. حتى بالنسبه لهنايا خص يكونوا الاعداد متقابلين، وهذا لاصون كنكتبوا فيه لاصون كيساوي الصفر، حيث 580 ناقص 580 غتعطينا الصفر، 440 ناقص 440 غتعطينا الصفر. هنايا 2 اس كتساوي لي عدد موجب، وهنايا 2 اس كتساوي لي نفس العدد غير هو سالب. اش كنمشي كندير؟ كنهز هذاك العدد الموجب كنقسمو على جوج، حيت انا بديت غير اس، وكنحط الريزولتا ديالي على هذا الشكل هكا، وكنكون قاديت التمرين ديالي لا سيرفاس بلي كوردوني ريكتونغولار وضمنت النقاط ديالو. يعني كيف ما يكون التمرين دابا بحال كنتي درنا الدرس ودرنا معاه حتى التمرين باش يكون داكشي مدمج نطابليكيو. نتمنى لكم التيسير ان شاء الله والتوفيق. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.